السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضلا وليس أمرا اضغط على كلمة اشتراك وفعل زر الجرس. وأهلا وسهلا بحضرتك. لو حضرتك مهتم بأسعار الفراخ البيضاء كل يوم وعايز تعرف أسعار البانيه وجميع أسعار أجزاء الفراخ ومهتم بأسعار البيض وأسعار البط وجميع أنواع الطيور وأسعار الأعلاف وأسعار الذهب وأسعار الدولار في البنوك المصرية وأسعار الأرز الشعير والأرز الأبيض، أهلا وسهلا بحضرتك بقناة البورصة السعيد عبد الفتاح. ولا تنسوا ذكر الله والصلاة والسلام على حبيب رسول الله صلى الله عليك يا حبيبي يا رسول الله، والسلام عليكم.